حياتي في المغرب كامل. جي عندي معروف سفيان كيليميني في كازا. C'est vrai خويا عنده كلمة. السلام عليكم الخوت. هاي 530 عشيري تيقول لهم تحدى اي واحد في المغرب. هاي 530 حاطينه. الاولى هاي جي كوستا اللي مفرج تحداك باش ما بغيتش عشيري دير معاك 10000 درهم. كيليميني سفيان كيليميني. هاي 530 الثانية ثاني باش ما بغيتش عشيري l'embrayage ال ressort اي حاجة بغيتي جي كوستا اللي بغيتي. هاي 530 عشيري باش ما بغيتش الرعب باش ما بغيتش عشيري. نزيدك ثاني DX الاخرى. هاي DX عشيري الاخرى ثاني باش ما بغيتش l'embrayage جي كوستا باش ما بغيتش. هاي عشيري ها انت خوي راسك ولاد قلعه سراغنا. ها انت عشيري ولاد قلعه ولاد قلعه باش ما بغيتش عشيري باش ما بغيتش كيليميني 5000 درهم تحدى 5000. Oui. Oh my god. واش الرجال انا دابا في l'autoroute الاخوان. ها هي البياس شو انا كنتسنى فيه حاليا في l'autoroute اخوتي. ها هي l'autoroute ها انتوما ها هي l'autoroute اخوتي. ها هي البياس اللهم بارك سالينا. انا في l'autoroute ها هي القطرة لوطا سالينا حيد.